إلا كنتو كتقلبوا على شوربة دافية وبنينة كتشهي من أول نظرة، فشوربة السمك هي الاختيار المثالي ليكم. كتدفي وكتشهي وسهلة في التحضير. نبداو على بركة الله بالمكونات اللي كنحتاجو فيهم. الزيت، كنحتاجو كمية من البرو اللي كنقطعوه على هاد الشكل. كنضيفو كذلك خز محكوك، غادي نضيف ايضا فطر، تقدروا ديروا غير المعلب. غادي نضيف ثوم، اوراق الرند، ربيع غادي نحتفظوا فيه من بعد. غادي نضيف ملح، ابزار، كنضيفوا غير شويه شويه حتى الاخر وكنقادوا الذوق. سودانيه، سكنجبير الا كان طري يكون احسن، انا متوفرش عندي. وكنضيفوا عطري ديال الحوت. كنحركوا الكل غير كتشحر لينا، وكنضيف عليها الماء اللي كنت دايره فيه القشور ديال الكروفيت. في هذه المرحله كنديروا الماء اللي غادي يكفينا. غادي نضيف ايضا 2 معالق كبار من صوص الصوجا. كنحرك كل شيء وكنسد عليها وكنخليها حتى كتغلى. غير كتغلى ليا كنضيف عليها كمية من فواكه البحر. الكمية كتبقى اختيارية. كنضيف فطر اسود. كنضيف كذلك في هذه المرحله القزبر ومعدنوس، تقدروا تخليوه حتى للاخر الا بغيتوا. كنحرك كل شيء وكنخليها طيب، راه ما كتاخذش لكم الوقت بزاف، راه داغي كتوجد. غير كنحس بها طابت كنضيف عليها كميه من شعريه الارز اللي كنكون مقطعاها. مباشره كنضيف 2 معالق كبار ديال النشا اللي كنحركهم في الماء بارد باش ما تكتلش ليا النشا، وكنضيفهم لاصوب ديالي وكنبدا نحرك. غير كتغلى ليا هكا كنذوق وكنزيد الملح والابزار. باش كنقاد الذوق، وهكا راه كتكون وجدات لينا الشوربه بطريقه اللي ساهله وسريعه، راه ما كتاخذش الوقت نهائيا. شوفوا كيفاش جات زوينه، جربوها على حسابي. وهكا كتكون وجدت لينا الشوربه ديالنا. شوفوا النتيجه كتهضر على راسها، شوربه السمك اللي دافيه وبنينه حتى لاخر ملعقه فيها. الى عجباتكم ما تنسوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه.